الا سولك ال client راه لقيت قل من هاد الثمن اللي تتبيع به انت، ما جاوبوش مبروك ولا الله يسامح ولا الله يعاون ولا كذا. رد البال مزيان، هنا خصك تكون ذكي في الاجابه. الا ما عرفتي كتجاوبو غتضيع عليك هاد ال client. ما فيها باس اي produit كنا تنبيعوه بشي ثمن اللي هو مناسب، الثمن ديالو اللي تساوي القيمة ديالو، نجيبو شي حاجة اللي اقل منه في ال qualité ولو هي produit واحد. ماشي بالضرورة نجيب stock، لا، نجيب produit واحد. وهذا ما تنصح بهش انا، ما تنصح كاع الاخوان يخدموا ب les produits اللي موجودين في السوق وخدام فيهم عدد ديال الناس، لان تضرب به واحد الجهد، تلقى عباد الله بزاف خدامين معاك في نفس ال niche ولا في نفس ال produit، واحد شوية تيتحبس على كلشي، حيت ما يمكنش كلشي تيبيع نفس ال produit. هادشي علاش نشجعو produit مغربي يكون مصنع هنا في المغرب ولا يكون مصنع على برا، هي تكون الوفرة ديالته ماشي موجودة عند كلشي. فاش تجاوب ال client تقول لي مرحبا، بغيتي هذاك ال produit اللي لقيتيه بقل من الثمن، exemple 200 درهم، نبيعو لك حنا 120 درهم، ولكن ما تحملش المسؤوليه ديالو والجودة ديالته راه عيانه.